نذكر ناس عزاز علينا وعزاز عليكم، هو أكبادنا اللي في الخارج، ولادنا، جالية جزائرية في الخارج. أنا حاولت باش نرسخ تقاليد، أينما حليت في أي دولة نمشي لها لازم نتلاقى مع الجالية تاعنا. أولا أعطيت تعليمات صارمة للسلك الدبلوماسي نتاعنا بالتكفل بها ومشاكلها، وطلبت باش كل سفارة تخلق هيئة تاع محامين اللي تدافع على مصالح ولادنا في الخارج. وفي رمضان ان شاء الله رانا نجيبوا الاولاد نتاعهم في الراحة هنا، colonie de vacances، وفي رمضان باش نخليهم يتواصلوا مع الوطن تاعهم.